Let's go. جيل كيصرف بلا حساب وجيل كيحسب كل درهم. هادشي علاش كندويو، هادشي علاش كندويو. Let's go. لا انا ما قلتش لك ما يخسرش، لا ما قلتش لك انا ما يخسرش. معكم خالتكم الحكيميه غادي معكم خالتكم الحكيميه. ناري على سميه، واش عرفتي هاد السمية هادي قبل ال Big Bang، قبل ال Big Bang هاد السمية كاين حاكمه la zone، محكمة الاستئناف، حكم الشرط، المحكمة الدولية. تبارك الله. حكيمي. اوف. غادي نوريكم كيفاش تقتصدوا على راسكم. تكم الحكيميه غادي نوريكم كيفاش تقتصدوا على راسكم. الدارجة راه قديمة، الدارجة انت عرفتي كيفاش تحتصد؟ واش عمرك احتصدتي بعدا؟ عمرك احتصدتي؟ عمرك احتصدتي؟ السلام. غادي نوريكم كيفاش تقتصدوا على راسكم. السلام، معكم ديا، coach sportif et nutritionniste. على السلام، معكم ديا، coach coach سير sportif et nutritionniste. علاقتي nutritionniste نيت. مع الفلوس صراحة ما كان عارف. Coach sportif et nutritionniste. علاقتي مع الفلوس صراحة ما كان عارف كاع نجمع الفلوس. الله يا ودي، ولكن كنتهلا في راسي. ايو يا تقدري تعيشي بلا شوبين. ما حضرتش انا لهاد الدرجة هاد. واش جدي ما حضرش الله يرحمه، ما حضرش لهاد الدرجة هاد. ولكن كنتهلا في راسي. واش يا بنتي تقدري تعيشي بلا شوبين؟ شوبين؟ واش shopping؟ واش واش ال shopping؟ واش بنيتي تقدري تعيشي بلا الشوبي ولا السموليكس ولا نجيبوهم بجوج ولا ماد؟ كافي ماد، كافي كافي ماد. الشوبي ياك؟ اي الشوبي يا صاحبي، الشوبي يا صاحبي. وليتي داخلين انت في الاسئلة يا صاحبي، دخلتينا في حياتنا يا صاحبي، وليتي مهم في الحياة يا صاحبي. لا خروج ولا هادشي مستحيل. الصراحة لا، ما نقدرش، ضروري خاصني حيت كيعجبني الحال ملي كنخرج كندير shopping، كنمشي مثلا تشهيت شي حاجة كنمشي ناكلها، كنمشي كنخرج مع صحاباتي، ضروري. ما يمكنش الشهر كله انت باركه مسدودة لك في الدار، ما تقدريش. الصراحة تقدر. 100 تاع قدريش، 100 تقدريش، و100 تقدريش وقدريش. ولا دريشة. واو زوين والله الا عجبتني بالله الدرجة ديال اي اي. وعلى دريشة تبارك الله خربيشة. وحق الله والله الا واعرة هاد السيدة هادي، وحق الله هاد السيدة هادي واعرة، هاد السيدة واعرة وحق الله. سبحان الله العظيم. الناس اصاحبي، الناس القدام راه في شكال اصاحبي. شكون اللي باقي كيطوي لكم ماما صاحبي؟ شكون اللي باقي كيطوي لكم ماما صاحبي؟ شكون اللي باقي كيطوي لكم ماما صاحبي؟ شكون اللي باقي كيدير هكا؟ كاع ما تعرف ديرها انت ولد 2009 2010، كاع ما كتعرف دير، ما عرفتي كاع واش كاينه هاد الحركة كاع. ايه اولا بعدا الدراري ديال هاد الجيل ماشي ديال زمان، اولا بعدا، وثانيا ما عارفين راسهم من رجليهم كيديروا. ياك عطيهم اخالتي، عطي ديدي فاهم، عطيهم اخالتي، عطيهم. ياك ما كدوي علينا حنا، انا كدوي عليا انا يا خالتي. ايه اغيت اللي قال لهم روسهم، حيت هاد الجيل شوية جا مع الوقت ديالو مطور، فهمتي؟ حنا الجيل ديالنا ديال بكري ما كانش هاد الشيء، كنا كنحنوا في والدينا، كنا ما نقولوش لهم شرو لينا بزاز، ما شي حاجة اللي داروها لينا هما، نقولوش لهم شرو لينا بزاز، ما شي حاجة اللي داروها لينا هما بخاطر ديالهم. ولكن هاد الجيل تبارك الله تطور، خصو يدير اللي بغا، خصك تساعديه، خصك تمشي ليه، ولكن خصهم يعرفوا القيمة ديال الفلوس. والديهم كيتعذبوا عليهم، هما ما عارفينش القيمة ديال الفلوس، حيت والديهم اللي كيجيبوهم ما معذبينش عليهم، الوالدين اللي كيتعذبوا عليهم. ولكن من جيلهم ثاني الوقت ديالهم ما عندكش كديري ليهم، خص الوالدين يساعدوا. واش هاد الخروجه بنتي اللي كتخرجي وهاد واش كتزيد القيمة ولا كديريها على عبود الناس باش كتعطي المظهر ليهم؟ الصراحة انا ما ماشي المظهر، mais plutôt أسئلة في محلها وحق الرب. كاين اللي كيعطي المظهر، كاين اللي كيعطيك الدار، كل واحد واش يعطي. كاين كيعطيك مظهر، كاين سؤال في الصميم اصاحبي. ولا كديريها على ود الناس باش كتعطي المظهر ليهم؟ الصراحة انا ما عمرني ما كنت كنشوف راس، تنشوف قيمتي كاينه في الخروج ولا كاينه في اللباس ولا كاينه. القيمة الحقيقية كتبقى هي انا كي دايرة، كي دايرة، انا كيفاش كنتعامل مع الناس فعلا، وانا شنو كنعطي لدوك الناس فعلا. الله يا ودي. ايو وا اي اي اي، اسكت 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 شوية، اسكت شوية، اسكت شوية، اسكت شوية. وي ويو اما الراي ديال الناس كيبقى عندي انا زايد ناقص اختيار، حيت هما غي واختيار اسم الاختيار. وخالتي تسير تقولي تما كاينه واختيار ماشي اختيار. وخالتي والله يهديك، وخالتي اش كتخلطي؟ غيكونوا ضدك، غيكونوا ضدك في كاع كيما قلتي ما غتعجبيش voilà. يعني لبستي خرجتي ما خرجتيش الناس غيهضروا كيهضروا. خالتي واش ما بانش ليك باللي الواحد يبرع راسو وهو مازال بصحته احسن ما يجمع الفلوس وما يذوق حلاوتهم حتى يكبر؟ اتفق معك عليه. واحد شنو هو السؤال؟ حتى يكبر برع راسو وهو مازال بصحته احسن ما يجمع الفلوس وما يذوق حلاوتهم حتى يكبر. وصراحة صراحة شوف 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 صراحة دابا كاين هاد وجهه النظر تاعي، كاين هاد وجهه النظر تاعي. سيبو يتوب با السيمو العز، كاين هاد اللعيبة هادي هاد تبرع من في la jeunesse ديالك. صراحة هادي متفق معاها فيها، والله حتى متفق معاها فيها، بالله متفق معاها في هاد اللعيبة هادي. لحقاش بعض المرات ما كتعرفش انت شحال هتعيش اصاحبي، ما كتعرفش شحال هتعيش، ما كتعرفش شحال هتعيش. اللهم مزيان الانسان يدور فهمتي، لبس مزيان، عيش، سير لهنا، سافر، دير هادي، وحق الرب الله الا بصح بالله سافر، دير هادي دير هادي، بزاف د الحوايج. حيت عاوتاني بقيتي كتجمع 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 كتجمع، قدر غدا يسكت لامك القلب ويديهم الورثة. والله العظيم. والله ما تبرع. اتفق معك عليها. واحد اللي كان عنده خصو يبرع راسو، ما يتحرمش، ما يتحرمش، خصو ياكل ويشرب وكلشي. لا عنده يبرع راسو ويتكسى مزيان وياكل مزيان ويسافر مزيان. سمع صاحبي الحروف كيفاش مشكلين، الفتحة بلاصتها، الضمة بلاصتها، السكون، الكسرة. يتوب اخي السيبو تا هاد الصابص هادي تا هي في بلاصتها، جبتيها قاق. يتوب واش عمرك سمعتي الهضرة 4K؟ انت كتسمعها دابا، سمع سمع. مرة يسافر. هاد الحوايج خصهم يكونوا في الانسان. انا دويت لك على اللي عنده، ولكن شنو كتقصدي باللي عنده؟ زعما اللي ما عندوش ما يقدرش يدير هادشي. بلاتي. ولكن واحد الحاجة غادا نقولها لك، غادي يدير هادشي كلشي وهو صغير، ولكن غادي يمشي يفتح هو ما حدو صغير وراه كيتبرع وكي. بلاتي نزيدو الصوت الاخوان. شي واحد هنا قال لك الصوت ما عجبوش الحال. اوي ناقص الصوت تكسو كلشي، ولكن غادي يمشي يفتح واحد ال compte في البنك. لا خالطي لا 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 لا، الله يرحم لك الوالدين. ما سمعتهاش اش قالت. بلاتي نشوف، بلاتي ناري البنك، ناري ناري ديما سبحان الله العظيم. كل stream بالعاني انا شي حاجة كتفكرني في البنك، بالعاني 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 بالعاني. ولكن غادي يمشي يفتح هو ما حدو صغير وراه كيتبرع وكيتكسو كلشي، ولكن غادي يمشي نفتح واحد ال compte في البنك. لاش هذاك ال compte؟ قول لي علاش؟ لاش هذاك ال compte؟ علاش؟ باش ملي يكبر ويمسكن ويشرف ويولي كبير وما ما يلقى فيه والو، يلقى داو الاقتطاعات، لقاو كلشي مشى في الاقتطاعات. بقاش عنده دوك الفلوس اللي كانوا ملي كان صغير. حتى فاش كبر ما بقاوش عنده خالطي. لقى راسو مخبي التقاعد ديالو. والتقاعد وخبيها التقاعد وخالتي. العود راه هو اللي غيطلع معانا الا مشينا باقي خدمنا مع هاد البنكه هادي، وحق الله العظيم العظيم. والعود خالتي طلع معنا فاش درنا الكريدي، بقات هاد الطاقة والله العظيم الا الطاقة هي اللي بقات. اما العود وادخل. في البنكه ولا مات، لا مات ما كاينين ولادو غاديش يضيع فيهم. لا شوف هو شوف، ولا مات، لا مات ما كاينين ولادو غاديش يضيع فيهم. واش الفرق ما بين الاجيال؟ الناس القدام كنا حنا مهمين عندهم، وحق الله الناس القدام كنا حنا الولاد مهمين عندهم. دابا حنا الولاد نقدر نديرهم الى ما لبست تقاشر، ماشي حيت بغيت نديرهم، الا غلط كيتسمى غلط. دابا حاليا والله الانسان دابا كتقول له تخلي شي حاجة الولاد كيقول لك والله ما نخلي لهم حتى كبده، ها لا نخلي لك، هاك ولدي ها لا نخلي لك. قرب هادشي اللي كتسمع، غير هادشي كتسمع بالله. لا انا ما قلتش لك ما يخسرش، لا ما قلتش لك انا ما يخسرش، انت كيتبرع. انت راه على عجبتنا هاد السيد انا كضرب بالسرفاقه. لا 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 انا ما قلتش لك ما يخسرش، لا ما قلتش لك انا ما يخسرش، غاديش يضيع فيهم. لا انا ما قلتش لك ما يخسرش. تبارك الله راه اليدين اللي كانوا عند الناس القدام بحال داكشي تاع جوجيتسو كايجان وداك، وحق الرب ناروتو شي يشير فيك بحال هكا، يشير فيك بحال هكا، ها بحال هكا. والله الا تيسرات لك شي حاجة بالرب والله العظيم صيفط لك الطاقة ويدير لك العود وسط الرويضه. تقاعد ترى السيد راه ماشي حاجة توقال التقاعد اصاحبي، ماشي حاجة توقال التقاعد، فيها شحال تاع المعاني فيها خصك تحللها. ويلي لا ما قلتش لك انا ما يخسرش، انت كيتبار تتصنطي تصنطي. لا انا ما قلتش لك ما يخسرش، لا ما قلتش لك انا ما يخسرش، انت كيتبرع. سيمو فين غادي؟ الله يحفظك اخي السيمو خويا، هكا دايرين حنا، هكا دايرين. شد الطريق كازا، بان اخويا، بان عندنا، بان عندنا اخويا. انا عارف تماره، والله الا عارف تماره والله. يتوب عليك ابا السيمو، سير اخويا الله يوصلك على خير، الله يوصلك اخويا على خير. بشوية عليك اخويا، راه كاينه الشتيوا وكاينه، المهم شوية عليك في الطريق. يتوب ابا السيمو. الحمد لله اخويا لا عندنا هاد. الشهادة ديال كيشهد لك بانك راه كيدخل كيفوج. الحمد لله اخويا، وحق الرب هادشي اللي بغينا، والله الا هادشي اللي بغينا والله. وياكل ويشرب، ولكن يهز واحد القسم من الشهر للشهر، شوية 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 يخبيهم تيكبر، باش ملي غادي يكبر غادي يلقى باش يتكسى، وغادي يلقى باش ياكل، وغادي يلقى باش يسافر، حيت ما غاديش يبقى صغير دايما. انا ماشي قلت لك ما يتبرعش، لا يتبرع وياكل انا اش قلت لك؟ النبله قلت لك ياكل ويشرب ويتكسى مزيان ويسافر مزيان، ولكن واحد القسم. راه نسيتي شي حاجة خالتي، خالتي نسيتي شي حاجة. يتوب عليك اخي موحى، الله يحفظك، يتوب العز. قسام هو باقي صغير، يبقى يديه يفتح compte في البنك، ويبقى يدي ذاك القسم على قليل، يبقى يتج قسم اصاحبي، قسم قسم واحد وحدة قياس ما بقاش كتستعمل اصاحبي. قسم راه صغر من راس معلقه في راسك، صغر من راس تاع المعلقة. قسم قسم اصاحبي، قسم قسم. هذاك قسم راه وبحال قلتي منقاله مزواد شي حاجة، فهمتي؟ هو باش بناو الاهرامات على ما قسم، على ما قسمه هذيك، لما قسمه هي ديك الاله باش بناو الاهرام. قسم واحد، قسم جوج، قسم 1.5، قسم. هذاك القسم هو وحده قياس ديال دوائر الزمان، وحدة القياس كتقيس بها دوائر الزمان. كيسولك الانسان شحال عندك في دوائر الزمان من قسم؟ 3600 قسم، 3600 قسم، 3600 قسم وربعة لازم، ربعة لازم. شي قياس كان شحال هادي؟ يتجمع يتجمع يتجمع، ملي يكبر يلقى باش يدير داكشي اللي دارو في الصغر، ما يلقاش راسو على الدص. ولكن راه كاين المشكلة ديال شي ناس انهم ما كيعيشوش في صغرهم، كيخبيو الفلوس، كيقول لك خليتها نكبر ولا نلقى علاش ندير. لا ما كاينه استاذه، كاينه يديرش هكاك، لا ما نتفقش معاه هكاك. غادي قلت لك ياكل ياكل مزيان ويتكسى مزيان ويسافر مزيان، ولكن من راه نسيتي شي حاجة خالتي. داكشي ما كانش داكشي، ما كانش داكشي عندنا. نوبه نوبه من الشهر للشهر يدي واحد شوية ديال الفلوس بحال اللي كيدير في التقاعد ديالو. داخله فيها كل مزيان معلم، معلم دعو ياك سميتك بعدا انت دعو، شنو هاد السمية هادي دعو؟ شنو هي دعو؟ المهم كاين الشرف ديالو ملي غادي يدير الفلوس بحال اللي كيدير في التقاعد ديالو، الشرف ديالو، الشرف الشرف زعما. ملي غادي يكبر يفتح compte في البنك، وملي غادي يكبر يلقى تبارك الله التقاعد مجموع عليه بحال اللي كيتخلص، كان كيشد mandat غتولي ليه ما يضيع لا في حياته. شوف الناس القدام اصاحبي، سبحان الله العظيم اصاحبي، التقاعد راه خويا راه داكشي باش عايشين مساكن اصاحبي. راه الناس القدام اصاحبي راه كانوا اصاحبي 1000 ريال كدوز اصاحبي، كدوز ليها 8 ايام في السيمانة. 1000 ريال، 1000 ريال كدوز بها 8 ايام في السيمانة اصاحبي. يا على اللي كيحسب بالقسم، على غتلقى عنده 7 ايام في السيمانة، راه كتلقى عنده 8 ايام اصاحبي. راه كاين حتى التمناء حتى هو كاين. ما ياكلش وما يسافرش وما يضيعش في كبرو. فهمتي اش قلت لك دابا؟ فهمتك. جوج جواي غادي يكون لاباس عليه كبرو. فهمتي اش قلت لك دابا؟ فهمتك. جوج جواي غادي. وراه هادي راه كانت سميتها جوج شحال هادي، اللي كتقول لها انت ثلاثة وجوج، هادي جوج، جوج اثنان. تفو حرفوا لينا كلشي يا صاحبي. حرفوا لينا كلشي يا صاحبي. تفو الماسونيه يا صاحبي، حرفونا الارقام، حرفوا لينا صاحبي كلشي. جابوا لنا ديك عبد اللطيف حتى هي. كان ديما صبع زايد. اييه يا صاحبي، اي راضي. سير الله يكون لاباس عليه. هذاك اللي ما عندوش كي غيدير يعيش؟ هذاك اللي ما عندوش، هذا الموضوع عندي ديما كنحطو الناس. هذا الموضوع هو اللي عندي انا ممشيه به. وعلى درجه، وعلى درجه. اسمع واحد الجملة، اسمع ابي، اسمع واحد الجملة ابي. واش ماشي المورفين؟ ماشي المورفين. اسمع هذاك اللي ما عندوش كي غيدير يعيش؟ هذاك اللي ما عندوش، هذا الموضوع عندي ديما كنحطو الناس. هذا الموضوع هو اللي عندي انا ممشيه به. ماشي المورفين، ماشي كتابه تاع المورفين. فهمتي ولا لا؟ هذاك اللي ما عندوش غادي يدير قياس بالرادو. ها هي دخلت مع بوز فلو. والله سيدي، لا لا لا، source d'inspiration. ما غاديش يطلع لواحد الحاجة عالية عليه. فهمتي؟ اللي ما عندوش خصو يمشي على قد الاستطاعة ديالو. على قد شوف الله يحفظك ابا حميد. شو حميد جاب لي كرواسه، جاب لي كرواسه. واش انا دوك سناقله اللي حدا ولاد زيانه صاحبي اللي حدا كرواسه معها شحال دابا في الساعة الوحدة د الليل. واش صاحبي، واش انا مارينوا صاحبي كرواسه، كرواسه مع الليل فين لقيتيها بعدا؟ رحم لك الوالدين اخويا. واش يلاه فقتي؟ واش نص ولا شحال؟ وسوء التغذية واش كتفطر بالبيتزا؟ كتفطر بطاكوس؟ واش عندك كلشي مشقلب اصاحبي؟ والله الا اتي بالرب. دابا با حامد واعر صاحبي، واعر والله الا واعر بلا. لا وصل كاين ال confiture. ما يمكنش كاع، وحق ربي ما يمكن والله. حيد الإصرار، حيد الإصرار. حمد، حمد الله عرفتيني. والله وحق ربي غلط، راه كتكلخ. واش اللي كيضرب كرواسه مع الليل؟ واش اللي كيضرب؟ دخلنا عليكم بالله، اللي كيضرب كرواسه مع الليل اش بيدو يكون عنده واحد 10 الثواني دير بعقلو. ها ها اش قلتي؟ اللوز. و لا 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 لا، ما بغيت والو بس. واش انت حارق اصاحبي اليونان؟ واش اللوز كرواسان ما اتاي ماك اصاحبي؟ ايه باش تتعشى هذا؟ لا بنينه كرواسان صعب. ها؟ سير سير سير. جاب 50 درهم. والله الا يلاه قلت لكم 50 درهم قبيلة، شو سبحان الله العظيم اصاحبي. راه الناس قدام راه تيهضروها ب 1000 ريال. يخسر من الناس 600 تبقى ليه 400. الله خالتي خالتي. بالمية 400 ريال وحدة هنا، وحق ربي وحدة 400 ريال هنا. خالتي اش كتقولي؟ والله يا ودي غدا باش يفطر. راه واحد اخالتي راه كيفطر دابا، راه كيفطر دابا، راه ديك 400 راه يفطرها دابا. اش بغا يفطر اخالتي؟ راه يلاه كيفطر. واخالتي راه كاين واحد النوع، واحد la race يلاه كتفطر، واحد la race الولادة ديالها كيكون فيها مشكل، فاش كيبغي داك يخرج داك ال liquide ديال الحيوانات المنوية تيكون معاهم شوية pipi، تيدخل معاهم شوية pipi. ما ديك البويضة ما كتبقاش بويضة، كتولي خنيزه، كيتزاد واحد la race بحال هكا، تيفطروا مع الليل متقلب، اعاقه في الجينات. فهمتي؟ وهاد الوقت هكا غادي بشوية بشوية، ونهار اللي يعطيه الله يتبرع، ما قلعناش ليه، يا ربي يعطيه ويعطينا ويعطي للسامعين، ما نمنعوش. هو على حساب داك كما قلتي انتي، داك اللي ما عندوش كي غادي يدير، حتى هو غادي يكون عايش فرحان سعدان، فرحان الى سعدان، سعدان الى بولكسوت، بولكسوت الى جوعان، جوعان الى حمدان. اش من سعدان اخالتي، اش من سعدان، اش من سعدان، اش من سعدان. عرف كيتصرف، حيت ماشي كلشي كيعرف يجمع الفلوس. لا صراحة وحق الله العظيم، والله ماشي كلشي. اي حاجة قالتها هاد البنت هادي انا متفق معاها والله العظيم. انا بعدا خصوصا ما كنعرفش نجمع الفلوس، كاينين ما كنعرفش ولكن انت كتسميتها انت، وسمحي لي واحد الكلمة غنقولها لك. قوليها. ما عرفتش ولكن انت كتسميتها انت، وسمحي لي واحد الكلمة. انت كتسميتها تيبو، سكريري بابا تي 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 تي. ترى انا راه وحق ربي ما بقيت فاهم حتى شي حاجة في هذا العالم. هذا العالم ما بقيت فاهم فيه والو. انا وحق الرب كل مرة كتبان شي حاجة جديدة اصاحبي، كل مرة كتبان شي حاجة جديدة اصاحبي. غنقولها لك. قوليها. غتسميه مبديره. انا مبدره، انا ماشي مبدره. انا كنفشش راسي اكثر من القياس. oh my God. علم وانت تشهيت حاجة كناخذها. لا خو ديري تشهيتي. بغيت نخرج واخا كنكون مثلا عندي واحد القدر اللي غيكفيني غير من هنايا لواحد الاسبوع. ومثلا كنت كندور مثلا في انستغرام وبانت لي شي بلاصة حلات جديدة اللي غنمشي ونقدر نخسر في هذاك القدر ديال الفلوس، انا زو غنمشي نخسرو فيها، حيت نفسي بغات بانها تمشي لديك البلاصة ما غنخسرش ليها. متع نفسك ماشي مشكل، عندك باش تمتعي نفسك ماشي مشكل، متعيها، ولكن دائما واحد شوية يتحط في البنك. ها واحد. متفقش معاك مادموزيل وحق الرب، مع كل احتراماتي ما متفقش معاك بتاتا البتة، ما متفقش معاك، لان هذا ال système باش غادية ماشي هو هذاك، ماشي هو هذاك، والله ما كذب عليك. لحقاش غيوصل واحد الوقت ما غيبقاوش عندك الفلوس، من حيث الفلوس هما و la beauté خطان متساويان، والنهاية ديالهم يقدروا يبقاو غاديين متساويين ولا يتقاطعوا، ما عرفناش ما عرفناش ما عرفناش، ولا تقاطعوا يقدروا يقطعوا لك المدخول ديالك، فهمتي؟ du coup هاد ال système باش غادية سميتها ديا، هاد ال système باش غادية لالا راه ماشي هو هذاك، والله الا غنهضر معاك بالله ماشي هو هذاك. لحقاش فلوس la beauté هكا هكا بحال داكشي ديال ال trading، بحال داكشي اللي كيدير به بولوطارت، بحال داكشي، مرة طالعه مرة هابطة، مرة طالعه مرة هابطة، فهمتي؟ هكا بحال هكا. ما حد la beauté كيكثر فيها الصابون كتكشف، فاش كتكشف تا الفلوس كتكشف، فاش كتكشف كتكتشف، كتكتشف بانه كون جمعتي الفلوس كما قالت لك خالطي غيبقى عندك التقاعد، ولكن الا بقيتي في هذا ال système غيبقى عندك ها العود حتى الطاقة باش تجيب الفلوس ما كتبقاش. ولهذا الانسان يتبرع، تبرع ليا مع راسك، oui من حقك تبرع، ولكن ماشي عاوتاني ديك الدرجة ديال في البنك، حل compte في البنك، حل les comptes في البنك وجمعي التقاعد ياك. عرفتي علاش؟ مثلا انا نضرب بالمعقول دابا، نضرب بالمعقول والله العظيم. داكشي علاش لا هاد ال système هذا ديال اللي بانت لك في انستغرام كتمشي تشريها، هذاك ماشي استمتاع، ماشي استمتاع، هذاك ماشي استمتاع، هذاك نوع من انواع الانتقام. باش نجيك انا direct، ماشي حتى اسراف، والله ماشي اسراف، ماشي اسراف، هذاك انتقام، هذاك شي trauma، وكتولي بكثرة ما كيجيوك الفلوس بالزايد وما كانوش عندك ما كتحملهمش، ما كتحملهمش. وفي بلاصة ما تلوحهم لانك ما بغيتيش تعطيهم لبنادم، ما بغيتيش تصدقهم على بنادم، كتولي كتلوحهم في n'importe quoi، في n'importe quoi. يعني كتولي كتنتقم من الفقر ديالك، كتنتقم من الفقر ديالك بالغنى. بحال فاش كتشد الفلوس كتقول الله ينعل جدك يلاه جاية، الله لا بقيتي غاق، وكتمشي كتشري اي حاجة صاحبي. بحال دابا بنادم كيشري داك المغناطيس تاع النيف باش يقدر يجبد ديك الخنونه اللي بعيدة، الخنونه ما باش يخليها tranquille، وكيشري هذوك هنايا باش كيتحلوا ليه هكا نيف هكا باش يقدر يخشي هذا الصبع الكبير هذا. هو بغى ينقي نيفو بهكا بهذا، وكيبدا يضيع الفلوس في هذوك ال products، ما لا يقل حتى لعبه. قرب ما لا يقل حتى لعبه. والله ال capitalisme اللي خرج على العالم، عرفتي شنو خرج على العالم؟ والله ما نكذب عليك، عرفتي شنو اللي خرج على العالم؟ هو الاستهزاء بالناس القدام وجعلهم حمقى في هذا الزمان. هذه اولا. ولا كيبانوا لك الناس القدام ما عارفين والو، ياك. والثقة الزائدة في كل ما هو مزوق، في كل ما هو 4K، في كل ما هو ChatGPT، في كل ما هو AI. شتي فاش وصلت بك الوقت كتبدا تسكرولي وكيطلع لك القران ومع كتسمع بسم الله وكتحيدو، يلا كتسمع الصوت تاع التجويد وكتحيدو وكتطلع وكتفوتو، فانك غادي فتهوديت، هودتيها معلم. والله سيدي لا هودتيها بالله. انا نجيك من الاخر نقول لك اللي كاين. صافي فاش بعدنا على هاد الحوايج ديال la sagesse ديال الناس القدام، بحال هاد السيدة هادي، بحال هاد السيدة هادي اللي جابوا البرنامج، هاد السيدة هاد الحكيميه، ياك، اسم على مسمى وحق الرب الجليل. فاش ما بقيناش كنعطيو بعدا غير واخا ولو غير ربع ساعة نتصنتوا ليهم، غير راه فراسك راه هاد الناس القدام راه وحق الرب الا مواكبين العصر، وغير كيشوفوا فيك وكيضحكوا كيضحكوا، وحق الرب ما يعطيك المعلومة على حقاش حقرتيه حقرتيه. وهو هاد الناس هادو عندهم النخوه، عندهم واحد النخوه ما كيرضاش يجي يعطيك المعلومة هكا، حيت حكماء، حكماء ديال بصح، عندهم واحد الحكمة وواحد الاورا في شكال ما يجيش عندك. ولكن فاش كيشوفك كتقول لي اش كتعرف، كيقول لك سير سير. كيقول لك المثل وريه وريه ويلا عمى سير عند دينك. والله العظيم. هذا واحد النصيحة غنقولها لكم، نعطيكم انا وحق الرب، نعطيكم نصيحة كاخ كبير ديالكم، واش فهمتي؟ نعطيك واحد حق الله العلي العظيم، نعطيك نصيحة كواحد خوك باغي لك الخير. هذا الشيء اللي ولينا بلاتي نحيدو كاع هذا الفيديو هذا. لا لا ماني انا كنهضر بحال هكا. نعطيكم شحال هادي ما نصحتكم ياك؟ بلاتي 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 ماشي. اتاي سخون مع اتاي بارد، ما عرفتش كاع اش بيصنع هذا صاحبي، جايب الناس. سمعت وحق الرب الجليل، هادشي اللي ولا غادي به العالم دابا حاليا. وليتي كتسمع اي حاجة فهمتي كتستهتر بها فهمتي، ما كتعطيهاش قيمة. كيجي بنادم كيقول لك راه نهاية العالم، لا الحرب كذا، ولينا كنتمرقنوا باي حاجة، ولات اي حاجة موضوع ماشي للنقاش، للتمرقين. وهذا هو الزمن ديال الرويبيضه. لقد حل زمن الرويبيضه. جا واحد الزمان دابا فاش عايشين حنايا، واحد الزمان ديال البهلوان هو اللي ولا زوين، اللي كيتعوج ويمشي مرحان هو اللي واعر، اللي كيعري على حناكو هذاك هو كاع سميتو، اللي كيفتي شي فتوى كيما كانت وكيطيح الهضرة هو الواعر، الكذاب هو الواعر، ولا الحرام ولا style، المقوسه ولا ايديولوجيا، الكراسة ولا صداقه. اش فهمتي؟ ولاو بزاف ديال الحوايج اللي حرام هما اللي ولاو حلال، واللي حلال ماشي كيسميوهم حرام، كيسميوهم démodé، ولا كلشي تيدوي في الدين، ولا دابا كاع كلشي تيقول لك راه شكون اللي قال لك راه هاد القران، شكون اللي ولا بنادم تيضرب في المقدسات، ولا بنادم كيضرب في المقدسات، ولا بنادم كيدوي على شي حاجة ما شفناهاش حنا كاع، ولا كيدوي على الانبياء، ولا بنادم كيدوي على الخلق. ولات بزاف ديال الحوايج كيتطرق لها الانسان، كي كان عالم، كي كان سوفسطائي، كي كان يدعي المعرفة، كيما كان ولديتي انت ديرها ها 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 وليتي بحال الشواري. هذا تونكيسي، هذا تونكيسي، غير تونكيسي. par contre الا كنتي ذكي واحد شوية، ذكي واحد شوية شوية شوية، غدير واحد اللعيبة زوينة، غتشوف الناس القدام هذاك الشيء اللي كانوا متبعينه في الحياة ديالهم، ياك اشنو غتلقى؟ غتلقاهم، انا ما كندويش على ال minimum vital ولا على القدرة الشرائية، لا ماشي داكشي. ندوي على الاخلاق، الاخلاق كندوي على الاخلاق، كندوي على الاخلاق والتربيه، فهمتي؟ هادشي علاش كندوي. الا رجعتي عند الناس القدام بحال جداك ولا جداك ولا جد جداك ولا جد امك ولا جد جد قبيلتك، الا رجعتي ليهم اش غتلقى؟ غتلقاهم اسيدي كانوا عايشين بواحد البركة، وكانوا بزاف، وكانوا كيتجمعوا كاملين، وكان الكبير عنده قيمة، اللي تابعو عنده واحد القيمة، كانوا الكرايد، كانت واحد la structure، كان واحد l'organigramme في العائلة، كانت بحال دويلات صغيرة. الجد هو اللي تيجلس في داك العرش ديما الوسط، واحد البلاصة ديالو عندها قيمة كذا. الجدة هي داك المستشار ديال داك امبراطور اللي جالس كذا، بغيتي دوز ليها ما تبقاش تكح فاش كنعطي النصائح. راه انت وحقر، راه انت حماد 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 حماد، ايه محمد، واش سمعتي؟ بغيتي دوز لهداك رب الأسرة كيخصك دوز من عند المستشار اللي هو الجدة. كنتو كتجلسو، كان اللحم كيدار في الغلاقه ديال الطاجين عاد كيتفرق، كنتي ما كتقولش بسم الله في الماكلة كتمرمق. كنتي الا دخلتي والصنداله مقلوبة كتمرمق، قاد الصنداله. ما كانش القميع صديقي، ما كانش القميع، ما كانش القميع السي روبرتو 4، ما كانش القميع، ما كانش القميع. انت دابا مقموع العشير، انت انسان مقموع عشير، والله ما نكذب عليك، انت انسان مقموع فكريا، حيت فاش ما بقاش هذاك الشيء اللي هو تربيه واخلاق اللي كتسميه انت القميع، ولاو عندنا الالوان اصاحبي، ولا بنادم تيغوت على والديه اصاحبي، ولا بنادم ما كيبقاش كيحترم الكبير اصاحبي، وما بقاتش الحكمة. لا صاحبي، القميع عندك في الراس ابا، هذاك ماشي قميع، هذاك اصاحبي هذاك احترام. الالوان كانوا حتى ذاك الوقت ايه، ولكن دابا راه ولاو تيخرجوا، ولا يقدر يصيفطك للحبس اصاحبي. كيف فاش ما جيتيني راه غنسكتك اصاحبي، غنسكتك روبرتو، لحقاش شوف اجيك انا من الاخر اصاحبي، ما بقاتش التربية اللي ما بقاتش اصاحبي، هذاك ما سميتوش قميع اصاحبي، هذاك تربيه، éducation، éducation اللي سميتو التربية، éducation، التربية، التربية ماشي هي القميع. ويا حبيبي لا، كانوا الناس كيتجمعوا، كانوا الناس بحال هكا كيتجمعوا كيهضروا، عندك مشكل كيتلقى ليه الحل. كانت صلة الرحم اصاحبي، كانت صلة الرحم، ما بقاتش دابا اصاحبي، ما بقاش داكشي، ما بقاش صلة الرحم اصاحبي، ما بقاتش. ما بقاتش اصاحبي. فهمتي؟ ولاو بزاف ديال الحوايج. لقد نجحت مهمتهم في محوها، لقد نجحوا في مهمتهم، الا وهي محو كل ما هو اخلاق ومعامله. انا لحد الساعة ما كندويش على الدين، كندوي على l'éducation. L'éducation علاش كندوي؟ التربية ما بقاتش هكا، ما بقاش بنادم كيعطس كيقول الحمد لله، ولا بنادم كيتفوه كيدير بها الموسيقى. على مولانا الدراري ما بقاش الصبح على خير، ما بقاتش بزاف د الحوايج، ما بقاتش اصاحبي، ما بقاتش. علاش؟ حنا اللي خليناها ما تبقاش، حنا اللي خليناها ما تبقاش. واش فهمتي؟ ولا بنادم فهمتي، ولا بنادم اغيول بزاف. كيقول لك واحد المثل: quand le lion montre la lune، اغيول regarde le doigt. بحال هاد انا زور هذا 23 اغيول، انا كندوي ليه على شي حوايج، هو كيقول لي وراك يلاه ما قلتيش بسم الله فاش كليتي كرواسه. شوف دابا انت هو اشنو استفد من هذا الشيء كامل؟ انا اللي كنخطب عليكم انا. يلا يلا شوف دابا انت، يلا وشوف اصاحبي. ولهذا الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين الاخوان. فهمتي؟ مزيان واخا تكون هي طبعا، واخا نكونوا حنا قلال، شنو نكونوا غير قلال اللي يقدر يعتق واحد شوية من هذا الشيء هذا، حيت هذا الشيء مهم اصاحبي في العلاقات الاسريه. وحق الرب الا مهم هذا الشيء في العلاقات الاسريه، بالله راه ما بقاش اصاحبي. الحل او دعو الحل هو سيدي رجع اعطي واحد شوية ديال الوقت مع داركم، فهمتي؟ داركم عطيهم شوية ديال الوقت، عطيهم شوية ديال الوقت، عطيهم شوية ديال الوقت، ريح معاهم، سمعتي؟ ريح معاهم موالين داركم، وطلب طلب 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 عين النصيحه، طلب النصيحه، طلب وطلب story، قولي عاوديها شي حاجة، وبا كل ما قوليها عاود ليا شي حاجة ديال اي شي حاجة دوزتيها، قولي شي حاجة دوزتيها شحال هادي، وحق الرب والله العظيم يسير اي نهار واحد، يسمع شتي غير ديك l'énergie اللي كتخرج في ديك الجلسة بالضبط، وديك الفرحة اللي كتزرع في القلوب ديالهم ولا في الخاطر ديالهم، راه automatiquement كتخرج واحد l'énergie زوينة صاحبي اللي غادي تخليك اللي تقدر تفتح ليك شي لعيبات، شي افكار، شي تويشيات في شكال تقدر déchiffrer هم غير بدوك les ondes اللي خارجين منك انت ومن هذوك الوالدين، فهمتي؟ والله العظيم وحق الرب جلس مع الناس القدام، ثقف راسك شوية، فهمتي؟ رجع غير شي حاجة nostalgique، رجع شي، راه ال vintage راه ماشي غير في le style تاع الحوايج، لابس لعيبة vintage، نضاضر vintage، فهمتي؟ style vintage، رجع حتى داكشي اللي كان vintage، فهمتي؟ الشبكة، اللعيبات كدا، فهمتي؟ شي لعيبة قديمة صاحبي رجعها، فهمتي؟ وحق الرب انت غادي تشد واحد الميزان في الحياة ديالك، تشد واحد الميزان في شكال، وثيق بيا، ثيق بيا تنهضر معاك، والله الا تنهضر معاك بالله، غتشد واحد الميزان في شكل، غتحس براسك رجليك واقفين على الارض، واقفين صحيح. ما بعدا تحيد التلفه، تحيد، هذا هو الدواء ديال التلفه. راه قال لك الرجوع الى الاصل فضيلة، فضيلة. هذاك بعدا اللي كيقول لك الرجوع الى الاصل اصل، ما عرفت بعدا، ما عرفت منين جاب هذه الجملة بعدا. الرجوع الى الاصل اصل، اصل امك اش كتخربق؟ الرجوع الى الاصل فضيلة، هادشي اللي كاين. تبقاو تخرجوا امثلة من الرجوع الى الاصل اصل، منين جبتي هادي؟ الرجوع الى الاصل فضيلة، رجع للاصل ديالك، رجع للاصل ديالك وجلس ودير مع راسك واحد اللعيبة ديال تصنت l'écoute active، فهمتي؟ تصنت اي تصنت، جلس سمع، جلس غير سمع، جلس ها سمع. والله يا سيدي وثق بيا وحق الرب ما نكذب عليك، يا حتى غتحس بواحد الثقل، فهمتي؟ تحس براسك واقف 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 ديال بصح. وخذ النصيحة من الافواه ديال الناس ديال الناس سميتو، ديال الناس القدام. خذها حطها في راسك، حطها في راسك وخلطها مع داكشي اللي كاين وخرج شي لعيبة مزيانه ليك في الحياة. راه وحق الرب الا غاديين في واحد الطريق ما هياش، اقسم لكم بالله الا دابا حاليا غاديين في واحد الطريق ما هياش، ما هياش. راه ما بقاش بنادم باغي يتزوج، ياك ما بقاش بنادم باغي يتزوج، ياك ياك هادشي كاين شحال هادي. واش عرفتي دابا شنو ولا؟ عرفتي شنو ولا؟ ما بقاش بنادم باغي يتصاحب، راه غادي ال degré ديال هادشي تيطلع. وراه ما بقاش بنادم بغا يتصاحب، ما بقاش بنادم بغا يتصاحب. واش عرفتي شنو هو صاحبي؟ الذكر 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 ذكر، وتقول لي راه كتشوف فيك هذيك اش بيننا وبين داك الشيء، ويبدا تيفكر وتي prédicter شا بيننا وبينها صاحبي، ويلي انا نتعرف عليها تولي تتفرع عليا انا مخ انا بالميساجات وفين وفاش كدير شي، انا ما قادش على داكشي، جي على مولانا تن ترن تن تك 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 تك. فين ولينا عاوتاني؟ فين ولينا عاوتاني؟ والله العظيم واش في راسك بان العيالات تا هما ما بقاوش بغاو يتزوجوا ولا يتصاحبوا؟ واش في راسك؟ واش في راسك اصاحبي وليت كنسمع شي حوايج هاد الايامات في شكال ديال غنعرفك على بنتي، ما عمرني وريتك ولدي ولا بنتي. اييه وريني، ياك ما عمرني وريتك بنتي ولا ولدي. ايه لا لا بغيت تشوفهم. ايه اجي ميميشا كيخرج لك شي مش، وكيفاش بنتي وكيفاش بنتي وكيفاش ولدي؟ واش ولاو المشاشو الكلاب ولاد؟ واش اصاحبي، واش هادشي هذا اصاحبي، واش هادشي ولا اصاحبي، واش هادشي اصاحبي؟ ولا عندهم l'hôtel اصاحبي، l'hôtel، l'hôtel ديال الكلاب وديال المشاش، l'hôtel l'hôtel l'hôtel. ولا عندهم l'hôtel، hôtel des chiens. Hôtel des chats. صعيب هادشي، صعيب صعيب صعيب. لا هادشي صعيب صراحة، صعيب والله الا صعيب هادشي بالله. ولهذا الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، تصنتوا ليا، الله يرحم الوالدين. خصنا نعتقوا واحد شوية، خصنا نعتقوا واحد شوية، ما يمكن نعتقوه، ما يمكن نعتقوه، خصنا نعتقوه. راه ما بقاش بنادم كيشرب الصوبه والحريره بالمساخن، راه ما بقاوش العيالات اصاحبي كيديروا المجمر فيه الخزامه وكيحطوه تحت البيجامه وكيعقموا الجو. راه ما بقاوش اصاحبي المساخن، راه ما بقاش البابوش بنادم كيجيب جبانيه ديال البابوش اصاحبي، ما بقاش بنادم كيضرب البلول تاع بابوش اصاحبي. راه ما بقاش هادشي اصاحبي، راه ما بقاش بنادم كيستنجى، راه ما بقاش بنادم كيستنجى اصاحبي. راه ما بقى حمص كامل، ما بقاش. راه ما بقاوش بزاف ديال الحوايج. الله يرحم لكم الوالدين، ردوهم اصاحبي، ردوهم اصاحبي. واش فراسك دابا راه ولا واحد ال hit جديد حتى في le corps ديال النتوه، ولا واحد ال hit جديد. راه ما بقاتش الحيضة ولا سميتها la période، ولا سميتها la période الفطرة، فهمتي ديك اللعبة تاع période. ما بقاتش ديك مريضه، ما بقاتش مريضه، ما بقاتش كتقال ديك انا مريضه. La période ويلا هضرات بالدرجة كتقول لك فيها لوجع. ولدنا الدراري بكري، والله العظيم ما بقاتش اصاحبي كتجي بعدا في وقتها، ما بقاتش كتجي في وقتها، ما بقاتش، ولات مخربقه. Pourquoi ديك la pilule، la cellule، la gélule، la culule، la filule. لا ما عادش. ما شادشي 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 ولا مرا كانت كتجلخ الدنيا، دابا ولا ما شاف ولا والو. واحد رعيفه رعيفه. La période ما تهضرش معايا ودي واو، انت يلاه خرجتي لنا واحد 0.1 مليلتر. فين هو؟ فين هذا؟ فين هو هادشي؟ هنا هي المراة، المراة بغينا المراة، بغينا المراة، رجعوا المراوات، بغينا نرجعوا المراوات، المراوات خص يرجعوا المراوات، ما بقاوش المراوات. الرجال باقيين؟ ما عجبكش هذا الراجل اللي قدام؟ بيتسي، واش بيتسي؟ ها واحد الرجيليست، الرجيليست. يوبا اتخليك بغيتي تبقى معنا bro، بغيتي تبقى معنا، بغيتي تبقى معنا. يلا سير، ما بغيتيش تبقى معنا. شوف شتي شنو ولا قال لك دير ازار خلقها صاحبي وانت غير الحجايات ديال البرطال. شتي شنو ولا صاحبي؟ شتي واش شتي شنو ولا؟ شتي شنو ولا؟ شتي شنو ولا؟ واش شتي شنو ولا صاحبي؟ ولا بنادم صاحبي خصو يسمع تخسر الهضرة، فهمتي؟ وشد فيا نشد فيك وسباده وسباده باش يرتاح صاحبي. شتي صاحبي؟ شتي ولا بنادم اللي بغى لك الخير ولا داكشي حجايات ديال شو بنادم علاش عاقل؟ عاقل على برطال، يعني الاستشهاد ال référence الوحيد اللي عنده هو رمانه وبرطال. ما قاري حتى خريه، كيحسب ليه واش رمانه وبرطال كانوا في قريش، كانوا في عهد الصحابة. واحد قرب تفرج في هذا بحال هذا النوع هذا اللي تفرج في رمانه وبرطال صاحب واش قصص الانبياء اصاحبي، والله الا حسب ليه واش قصص الانبياء. والله شتي فين ولينا صاحبي؟ شيت اخوان. فورس اكس اكس، شنو المحتوى تاعك؟ هو ان احوي دماغك بكل ما هو مفيد، هذا هو هدفي. هدفي من ال stream هو ان احوي دماغك بكل ما هو معلومة مفيدة، ومحاولة ان احوي دماغك بكل ما هو اخلاقي ومفيد في الحياة. ديها معاك هادي. بغيتي تستافد ولا تستافدي؟ تعال نحوي، تعال نحوي، ان شاء الله ما يكون على الخير. اخوان على مولانا. غنخليكم انا تصبحوا على خير ياك، ونتمنى خويا نتمنى توصل الفكرة. وئام ساعتين ونص هادي صافي. انا اشوف راه خير الكلام ما قل ودل، انا ماشي انا نبقى اشنو بغيتي ندير لكم ازار، لا لا انا راه رمانه وبرطان، انا حليقي كما قالوا، ولكن راه كتمشي كتستمتع مع راسك. والله غدا عاوتاني، غدا ان شاء الله عاوتاني انا معاكم، غدا انا معاكم. يتوب يتوب عليكم اخوتي، يتوب يتوب، والله الا احبكم وحق الرب، يتوب عليكم.